السلام عليكم. اليوم في فيديو جديد غادي يكون التمرين رقم 4. غادي نشوفو كيفاش نديرو لو تراساج ديال لا كورب دو تيتراسيون. ناخدو ليكزامبل ديال كنا ديجا في ليكزارسيس 2 و 3 كنا درنا الكوريكسيون ديال درنا الكالكول ديال بي اش اي ديال لاسيد غلوتاميك وديال ليزين. غادي نشوفو دابا لا كورب ديال التيتراسيون ديالو. حنا عندنا ديجا في لي دوني في التمرين كانوا عاطينا لو بي كا ديال سي او اش، عطينا لو بي كا ديال ان اش 2، عطينا لو بي كا ديال الراديكال اللي هي 4 25 9 67 جوج 19. وفي لو بي اش اي لقينا بي اش اي كيساوي 3.22. الوغ في الاول كانت عندنا لا فورم ا بلس، كانت عندنا ا بلس ا بلس، لقينا لا فورم زويتريون هي هادي ا زيرو، عاد ا موان، عاد ا 2 موان اللي كنا لقينا في التمرين. قلنا هنا 2.19، هنا 4 25 وهنا 9 67. الوغ في لا كورب ديال تيتراسيون هنا كيكون عندنا لو بي اش en fonction de le volume inversé de NaOH. واش كيبان لكم مزيان ولا لا؟ دونك هنا في الاول كانت عندنا 100% ديال ا بلس، ندير 100% ا بلس، ناخدو غير ا. دونك لا كورب هي هادي. شكون هي هادي؟ هنا يكون عندنا واحد لو بالي، وهاد لو بالي هذا راه كوريسبون البي كا 1 بي كا 1، والبي كا 1 هي هاد البي كا، هي لو بي كا ديال سي او اش 2.19. نرجعو لهنا، هي البي كا ديال سي او اش. هنا غيكون عندنا 50% ديال ا موان ديال ا بلس، باردون ا بلس هادي ديال هاد 50% ديال هادي، وغتكون عندنا 50% ديال لا فورم ايونيزي اللي من بعدا اللي هي لا فورم زويتريون هي هادي. دونك غتكون عندنا 50% ديال ا زيرو. هنا غادي تكون عندنا، غيكون عندنا تاني ان باليي. نديرو هذا، هاد لو باليي هذا كوريسبون لو بي كا 2 اللي هي البي كا ديال اش، اللي هي هادي لو بي كا ديال الراديكال، لو بي كا ديال الراديكال. وعندنا لو بي اش اي لقيناه هو 3.22 بيناتهم. دونك هذا هو لو بي اش اي هنا. وفي لو بي اش اي اش كاين عندنا؟ كتكون عندنا 100%، حنا كنعرفوها كتكون عندنا لا فورم زويتريون في لو بي اش اي. دونك 100% ديال ا زيرو، دونك تكون عندنا 50% ديال ا زيرو، وتكون عندنا 50% ديال لا فورم اللي من بعد منها اللي ماجيه ديال هي هادي ا موان. دونك غادي نلقاو باش نحاولو نشوفو نجيبو داكشي تقريبا بحال غيال.
اش كناخدوها اعتباطيا، حنا معرفينش، هنا ما خديناش الاشياء ديال البي اش، صويت تعطاكم في التمرين ولا تاخدوه نتوما بشحال تمشيو في السلم، حنا خديناها اعتباطيا. دونك هنا غادي نلقاو 100% ديال ا موان. هنا في هاد لو بالي هذا غادي نلقاو هو لو بي كا 3 كتساوي لينا بي كا ديال اش ديال ان اش 2 اللي هي 967 اللي هي هادي. دونك هنا اش غادي نلقاو 50% ديال ا موان و 50% ديال لا فورم ايونيزي اللي من وراها اللي هي ا 2 موان. هنا وهنا غادي نلقاو 100% ديال لا فورم ايونيزي ا 2 موان. دونك هذا نقدروا نقسموه ل 3 ديال لي زون. الا خدينا لا زون الاولى هنا، اللي تنخدمو به هو لو الفا. لو الفا هادي جات، هاد لو الفا جات من الكربون اسيمتريك، الفا سي او اش. وما بين هاد لو 100% ديال ا موان وهاد 100% ديال ا زيرو، هنا ديال الغاديكال، هادي 425 ديال الغاديكال دونك هي الغاديكال هنا، والغاديكال عندنا في لاسيد غلوتاميك قلنا هو سي او اش. هنا فهاد لازون الثالثة اللي بقات دونك هي الفا ديال ان اش 3 بلس فورم ايونيزي. دونك كتكون هادي هي لاكوب ديال التيتراسيون. حتى هنا لتحت راه ممشيناش بواحد لاشيل، خديناها اعتباطيا حيت مكانش تعطانا في التمرين. دونك في لو تيتر نديرو هنا لاكوب دو نوتراليزاسيون ولا تيتراج ولا دوزاج. كوب دو نوتراليزاسيون دو لاسيد غلوتاميك بار، الا بغينا نزيدو هادي بار ان ا او اش. كدا تنرسمو لاكوب ديال التيتراسيون. جيسبر تكونوا استفدتوا. ما تنساوش ديروا سبسكرايب ولايك، وبون كوراج ا توس et à toutes. Au revoir.